الجزء اللي يتونكرون. جوستومون ولان كذا وهي صورها. ما تشرب ذا mathématiques en Méditerranée. Les premiers principes de la sociologie humaine. Le socialisme utopique. Karl Marx la société kabyle il capital الرنا قريب على 30 من لاصلوضو ديال الكار نغلا باش كنا نعيش ديك بحيرة النهضة كان لكن كان يسمع دينيو المدينة فلنسيك الجمالي ماذا شو المعنى؟ سيك تقال جمالي ما جمالي ما ناكين au nom de toutes les croyances au nom de toutes les religions وتفندكس ذوينا جمالي مني وليش وناحنت الكابي ولا البربع لي رومان سميت بظنوتو فينا الحبس كوني الحبس ديه مورثنا ماك سوفرونسي توفيق الحبس سي لو سوربلي دو ليبرتي غرنا ما كاين لها تفرض خدمين اللي كيهوان مي تفرض سي توفيق ادي فندرا يروح وريزميرا يزوج وريزميرا الزوج دريات وريزميرا في ناس والبعض قال خير في الناس ورث نترار كوني ديال القبص ايوا كوني لا ليبرتي نا نتكاس القيمه في اللي نتكاس القيمه ونتبتات في الناس يهين الناتي جمالي ملاقين مازال هذاك السيوط اوان الجيل الجيل ارثا مورثا كاين القبايل ما ثبت العفوس ار نيمبورت كيل كونستيتيسيون راه خدم
انسيغ دفذان انسيغ دفذان منو غفذان اختنيت سيلاكو رانا اختنيت ذا وننا دروشنا اختنيت بلاي هذا قارن لا تكنولوجي نونا الصغار كان مشي حنا نتا النظام رانا ثورة صوفا تاع لونيفرسيتي ديالنا غير صغارة إيه ساوجن كلش اسمين نضاف إلا صغار 398 اسمين فهمان دغرا نخدم ما نستخدم اين كني نستخدم من غرا 300 اش قارن ثورة تعرف كان عاد نتقص تعرف تخدم سي تعدير بالدراع تدروج وتخدم ماشي مثلهم ورثنا لا رابيزاسيون صوت دلمي لا رابيزاسيون لو مرتفن ولا تجورا كاين يدي مقينا تبغي تستعرف هكا كاين فايدين بياك لا يقارنوا لا لونفيرونمون هذه اللي عرفت تبغي هكا تقرص القرار هكا كان كي هاكن يهضر بين لا تقرا القبائل ذكر اكويث مودو كيمانا اون فا ديسباريتر نورمولاج كوم لي فaraons كوم لي بابيلونيens كوم لي ميسوبوتاميens كوم لي غولوا كوم لي زينكا ايه مالام كوثي مراقد يتسيتير بدلت إمولان في ثمورتنا غالا القبايل وراض نفدل إمولان يانو تفدي لارا نطف في ثقال لي ثنا نكون يسلم مايس أنا ذات كاثقيم أنا ماذا سمعنا وين لوطونومي تام زواروث باش كني الجزائريين أدفدو غاتمنع بلا لوطونومي تلا كابيلي زاروث من نارا الجزائر تند الفافوري غرقا تلا يوث تفلوك انا رولي ديكس القبايل تفلوك الماك افيك الجي بي كا على الطير